واش كاينه شي ازمة عقارية قريبه بحال ديال 2008؟ هذا سؤال مزيان، excellent، وانا غنجاوبكم عليه. مؤخرا واحد الحاجة غريبة اللي طاريه و les économistes غيكونوا ردوا ليها البال: الذهب كيطلع، بترول كيطلع، والدولار مازال شاد بلاصتو. وهذا الشيء exception، ما وقع غير ابتداء من 2025 حتى لدابا. ودابا اجي نشرح لكم شنو هذا الشيء. الظروف الطبيعيه، فاش كيكون الدولار طالع الذهب كيطيح، وفاش كيرتفع البترول التضخم كيرتفع. ابتداء من 2025 هادو كاملين طالعين. لا بغيتو غنشرح لكم هاد العلاقة الاقتصادية وشنو خصك دير. دابا كتبوا لي في les commentaires واش فلوسكم محمية في هذا النظام. حتى في العقار خاصكم تعرفوا اي حاجة كطرا كتقيس حتى العقار. يلا قولوا لي نتوما كي كتشوفوا الوضع في les commentaires، ودير هادشي وخليك على القرص.